طب يا صاحبي انا جاهز، انت جاهز؟ انا جاهز. تمام. طيب ممكن تسمعني اي حاجه بس كده اسمع خامه صوتك عشان اشوف بس هركب معاك ايه. ماشي يا فنان. يلا يا فنان سمعني. يا حبيبتي ازيك وازاي حبيبك بقى، يا ترى بيحبك زي ما كنت بحبك انا. لا فنان انا صوتي وحش ولا ايه؟ صوت ايه؟ صوتي وحش. انت ده صوت اصلا؟ ايه ده حضرتك ده؟ عندك حاجه حلوه نسمعها؟ ماشي. انما ايه وشغل جن وعفاريت ما بحبش انا. والله. ما احنا جايين لك عشان تسمعنا الحلوه يا فنان. اسمعك ايه يا فنان؟ انت اللي هتغني مش انا يا فنان. ما انت تقول لي وانا اغني يا فنان. ما هو الصوت ده ما ينفعش يركب عليه حاجه يا فنان. حلو يا فنان. حلو ايه يا ابو حلو؟ انت كمان حلو ايه يا ابو حلو يا كابتن؟ يا كابتن والنبي الله يرضيك انا مش ناقص صداع، انا في دماغي في كلاب عماله تهوى جوه، فحرام عليك ما تجيش انت بقى ايه لك يا فنان انا جايب الشنطه دي عشان املاها فلوس. شنطه ايه دي يا استنى بس، شنطه ايه دي يا فنان؟ الشنطه دي ايه ده مالها دي؟ انا جايبها معايا عشان املاها فلوس. تملاها فلوس ازاي وانا بوزع فلوس حضرتك؟ ما اعرفش بقى، انا جاي عشان تعمل لي ترند واملى الشنطه دي فلوس. ازاي تملى ترند؟ احنا مش هنعدي خطوه الترند على الطلاق، ما حد هيشوفنا على الطلاق، احنا هندفن بالحياه يا راجل. يا راجل ايه اللي انت بلعه في بقك ده يا راجل؟ ايه يا عم؟ انا جايلك عشان تخليني اغني. تغني ازاي؟ سمعني كده طب يا فنان، يلا بره عن المايك كده. يا حبيبتي ازيك وازاي حبيبك بقى. ايه ده بقى حضرتك هنا بقى؟ هنا ايه ده يا عم؟ منور يا حاج. في ايه يا حاج؟ ايه يا صاحبي؟ غنية يا فنان. دي ايه؟ غنية. دي جنية على الطلاق، دي جنية على الطلاق. انت ملبوس ياض، هي اللي عاملة الصوت دي، والله هي اللي عاملة الصوت يا فنان. وجايب لي شنطة وعامل لي فيها بتملى احلامك في الشنطة هنا. والله يا فنان انتوا اعداء النجاح. احنا اعداء النجاح؟ احنا ولاد كلب على الطلاق، احنا ولاد كلب، احنا اللي غلطانين فعلا. تغلطش في نفسك يا فنان. لا ده احنا على الطلاق، احنا الغلط يا ابني، احنا الغلط كله يا ابني على الطلاق. انت عايز ايه دلوقتي عشان نخلص؟ يعني استقال يعني يا فنان؟ المفروض تقدم استقالتك من زمان. انت استقلت ايه؟ انت عملت حاجه عشان تقدم استقالة؟ انت هتخليني اغني يا فنان بعد كده استقال، بس عامله الشنطه دي فلوس يا ابو فلوس. انت جاي تحلم هنا يا فنان ولا انت بتقول ايه يا فنان؟ ده شكلها الجنيه اللي انت كنت بتحلم بيها امبارح يا فنان. انت بتحكدني يا فنان. طلع لي استماله اعمل لك ايه؟ استقاله يا فنان. امضيها دلوقتي. تمضيها فين؟ انت دخلت في حته عشان تقدم استقاله اصلا؟ ايه يا عم؟ انت لسه نايم امبارح مع الجنيه ولا ايه يا فنان؟ انت ايه اللي جابك هنا؟ وايه الشنطه دي؟ علمني. انا مش قايل لك روح